ذكرت علي مرة جامعة عيني نيرو يسرى تدوى منكر الوضع هاي طبقها زوم لك حاسة أريداتك كم عينها اللي عند اللاقل من راجعها مثلا ينو من راجع تفضلها يا ولد قصوتي نيرو اسمرا ما حد قال يا تيستورو أستانس بنبرو العادي يعني رايمة نيرو باكا ليرو يعني رانها يا كبيري أنت بدك تتزوج قصوله وتتحيل التواتر أنت قفت الدها الصها إذا قفت اليوم إذا قفت جو قفت أنه قفت تغام كبيري أنا قفت كينا فارغ من قفت أني زروت رايدي أنبساس يخبرني ما بقي أقصد لك بقي على بيك مرات أزمارينو يمشي يا أمي مرات ودقاتيني غير أزمارينو يا شاواي فلدي أبي مصري لكم حربي هيكون كنت مرات وأنا اسمه تاو ساشو أبزم قاضي مسلم هيك أزها أبي كذا وصدي يذكروني بس عينه وحوين أمريكا دي عابي نعم كن أبي توبي عابي كبير وكم أخذ شكر كنا يعرفون فلوك ولا كلنا حبيبي Hi. Good morning. How much? How much is it? Thank you. نحن بلي جيم طار نحن جيم جمريان تتعاطنها تفضل لي أنا بزاري Thank you. ما تتعاطني لها اسكت بانك هوري Wait. Good stuff then. أنت قوي اديني شوية بالله على سلام بالله هلا سلام وكيف مهركا
يخون قوقالي أنا سكافولي فورلني فولي بك فتوانعوا أن سخيرا زمن كان أسمعكم كمان حقوا صدولكم حزنا دلكم حفظوني معاني أنا أصلاً فرح كملتي طب ما في دخلاتي طب دور لك يا روحي ويسم
وادئها تغيروا علينا من بيفكر
to Trivago. I got it for 100. Daki. Check Trivago and you can save up to 40%. Hotel? Trivago. Tap. Report hello at the other time. حتى لا تبدي همنا. كوكو بيك الجهة خمس معكم. I'm good. How are you, Michael? Wait, ملاك أبراهام. ملاك أبراهام بقص معكم. ويكول شات. حنتنا كلفته تحدي. كتاب تقبروا لي. كم تقبروا لي لكم؟ Aha. Sayda ay uwani istedim. Kalashini. Tapa gurte. Auro hada tahiu kalla eri boy. Sani de ni zai balfuha. Ay kalashi.
تخيلت جبت الحواسي بدي أجيره بدي أدرس جيره سمهر عمود كذي تفهمونه ها أبن عمود لك أنا خاطي المخيط وجزاي سمبر سلزي أتو بك تدخي مع الله أنا أجينا ندرو يبلا لمحاري ندرو نجوال نيلم حاري بدي أجيره خفانو كوي لك عدي كاتب بجوركم لي كلهم thank you so much I appreciate it